تلاقات معاه في الانترنت، ولات كتبغيه وسافرت عنده من المكسيك حتى البيرو، وفي الاخر هو قتلها وشرح الجثة ديالها en direct في live في تيك توك. هاد الجريمة اللي غندوي عليها دابا هي بحال كاع الجرائم اللي كيكونوا فيهم جوج اطراف، الطرف اللي كيكون عطى الثقة عمياء والطرف الثاني اللي كيكون غدر بلا ضمير. القصة ديال اليوم هي قصة ديال بلانكا، مرأة عندها 51 عام، تعرفات على بابلو عنده 37 سنة وهو تلميذ في الطب. المهم بقاو كيدويو مع بعضياتهم شي شهوره، ولقاو راسهم انهم كيبغيو بعضياتهم وكيفكروا انهم يطوروا العلاقة ديالهم ويتزوجوها بالزواج. هنا غتقرر بلانكا انها تسافر لبيرو باش تلاقى معاه ويتزوجوا. قبل ما تسافر غادي تقولها لبنت خوها، غتقول لها راني تعرفت على واحد السيد ورحنا كنبغيو بعضياتنا وبان العلاقة ديالنا هاد المرة راه جدية وغادي نتزوجوا. فعلا بلانكا غادا تسافر من المكسيك لبيرو باش تلاقى مع حبيب قلبها. ملي سافرات لارا لبيرو تقطعوا الاخبار ديالها. العائلة ديالها كانوا كيقولوا بان صافي راه يلا وصلات، المهم غتكون عيانه، المهم هادي، المهم دازت سيمانه اخبار ديالها مقطوعة. هنا فين تقرر لارا انها تكتب واحد ال tweet اللي غتقول فيه انني عمرني ما ظنيت واحد النهار غنكون في هاد ال situation، عمتي اعز انسانه عندي في الدنيا ودابا راه الاخبار ديالها تقطعوا ملي سافرات من المكسيك لبيرو. صافي هاد ال tweet غادا تهز وغتبارطاجا بزاف، وبحال هكا غادي تقدر لارا انها تدوي مع بابلو اللي هو الصديق ديال عمتها. في الاول دوات مع عادي سلام، وكانت كتسولو على عمتها واش انها بخير والدنيا هانيه. هنا غادا تصدم بان بابلو غيقول لها راه عمتك ما كايناش معايا وراه حنا تفارقنا وعمتك راه خدات الطيارة باش غترجع للمكسيك. ولارا هنا غادا تكون شاكه في بابلو لان لاحظت في الهضرة ديالو انه ما كانش كيعطيهم بزاف ديال les informations. المهم هو قال لها راه راجع المكسيك ما اتفقناش وكنتمنى انك تكوني بخير وان عمتك ترجع في العاجل القريب. المهم غدوز واحد المدة قليله، الناس غادي يلقاو حدا البحر صباع ديال مرا فيه خاتم. عاوتاني واحد المدة قليله غادي يكتشفوا جسم ديال المراة ولكن الاعضاء الداخلية ما كايناش. هنا فاش بداو البوليس كيديروا التحقيقات ديالهم لقاو الخاتم هو ديال بلانكا، ولقاو واحد الفيديو ديال صاحبها بابلو كيشرح جثة حقيقية في التيك توك، وهنا لقاو عليه القبض، وفعلا لقاو حتى في الشقة ديالو الدم ديال بلانكا. وفعلا صافي دابا راه شدوه البوليس، وهاد القصة هذه راه وقعت غير في هاد الشهر هذا في 2022. شنو بان لكم، واش بابلو الضحية ديالو الاولى هي بلانكا ولا هذا واحد القاتل متسلسل كيقتل العيالات وكيتاجر بالاعضاء؟ خليو ليا شنو بان لكم في les commentaires. Bye bye.